اليوم اللي صار فد شي أكثر من رائع. أنا عندي ترميم بالبيت، يعني محتاج أرمم البيت. الحقيقة اجوا مراقبين البلدية، سلموا علي، بوسوني، الله يساعدك والله يعينك. يابا منو انتم؟ قالوا يابا احنا مراقبين البلدية مال المنطقة. قلت لهم يا اهلا وسهلا ومرحبا، نعاونك بشي. ظليت صافن انا، معقولة؟ قلت لهم لا والله مش. قالوا بس احنا عندنا طلب صغير، محتاجين موافقة من مديرية البلدية. قلت لهم يعني هاي شلون؟ قالوا كل سنة بس روح للمدير وان شاء الله تطلع. والله صعدت سيارتي وتوكلت على الله ورحت للمديرية. وصلت للمديرية، الشرطة اللي بالباب قالوا لي يابا هذاك الجراج تفضل، امور خدمة. قلت لهم والله عندي هيك موضوع. قالوا ايه تفضل استعلامات. رحت للاستعلامات، قبل الاستعلامات استقبلني اهلا وسهلا، قعدني زين ذاك التبريد الحلو وكيفاني وفرحان. الموضوع قلت له والله هيك وهيك وهيك. قال جايب الاوراق مالتك الرسمية؟ قلت له كل شيء موجود. قال لي تفضل يم السيد المدير. اخذني قعدني يم السيد المدير. السيد المدير يا اهلا وسهلا، اهلا بيك مواطن عزيز علينا، واهلا بيك واستريح. وذاك التبريد الحلو وذيك القعدة الحلوة، شوكليه تقدم لي، جابوا لي بيبسي بارد زين. وقعد شرحت له الموضوع. قال اهلا وسهلا وما يكون الا خاطرك طيب، تفضل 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 تفضل. الاوراق وين هي؟ قلت له يا ابو هاي الاوراق، لزم الاوراق كل حين قلبهن وهذا. فانا كلش فرحت. قال دقيقتين ان شاء الله موضوعك كله جاهز. والله ما احس الا شيء بارد وقع علي. قلت باوعت هيجي ابني داير عليه دولته وين؟ قلت له ليش بابا؟ قال بابا شفتك ما ادري تحكي ويا نفسك وهيجي وظل بالي عليك. طلعت احلى.